شو في يا نصراوي؟ هلكتني يا رجل بالتعليقات. باخر مقطع قاعد عم بحكيك الحقيقة باللي صار بالمباراة تحكيميا، ما عم جيب اخبار من عندي. ايه قاعد بتقلي والله رشوك الهلال، عطوك الهلال مدري شو. ما انا امبارح نزلت عندي مقطع كابوس الهلال اللي هو رونالدو. النصر قضى على الهلال، النصر. يعني استوعبوا انا شخص ما بميل للهلال. الهلال بحاجة الي يا رجل، الهلال بحاجة الي احكي عنهم. ولك استوعبوا انه هيدا النادي زعيم اسيا، مين ما كان بصح له يحكي عنهم. بتعرفوا يا نصراوية لو فزت بهالمباراة هيدي اللي بعده عم بصيح لهلا حبة منع صياح. الله يرضى عليكم ما تطشوا راسي. يلا حظ اوفر لكم ومبروك الهلال. عندما تحتاج إليه لديه عقد مع الليالي الحاطمة، لديه عقد مع الليالي الحاطمة. إنه هلا حسحس، هلا بالزين. حياهم. هلا ابو عمر. هلا حسحس فيدان. الله لا يفهد امرك. جايتني علومك في المزرعة يا المخزي، ايش انت مسوي في المزرعة؟